ما بعرف كيف بدي بلش هالمكتوب، ولا بعرف إذا هيدا أحسن وقت للكتابة. أول فكرة بتجي على راسي هي قديه الحياة قاسية وقديه فيها تكون مؤلمة. العالم كله عم بيمرق بأوقات صعبة وغريبة. منطقتنا بالتحديد، فلسطين، سوريا، العراق، اليمن، عم بتعاني أكتر من غيرها، حروب، فقر وتهميش. هون بلبنان كل يوم عم بيكون أصعب من يوم، بين الثورة والانهيار الاقتصادي والكورونا وانفجار مرفأ بيروت بخلي الواحد ييأس. بس كل الوقت بذكر حالي إنه عندي خيارين، يا بعمل يا ما بعمل، يا بستسلم يا بعمل شي لحاول غير الوضع اللي حوالي. أنا بآمن إنه كل واحد منا عنده دور يلعبه بالمجتمع ولو حتى صغير. ما لازم نضلنا قبلانين بالوضع اللي نحن فيه. طبعاً في عدة طرق، في ناس بتشتغل بالمجتمع المدني، في ناس بتشتغل بالزراعة، بالتعليم، بالطب، بالصحة النفسية، بالكتابة والتوثيق. أنا شخصياً بعمل أفلام وثائقية، بوثق وبفرجي. عبر هالأفلام بوصل صوت الناس اللي صوتها مش مسموع. دوري أعطيهم منصة ووصل وجعهم للعالم. مش دايماً هالشي سهل. مثلاً بعد انفجار مرفأ بيروت بال2020 يلي كان ثالث أكبر انفجار غير نووي بالعالم، بوقتها كنت حاسة إنه ما طالع بإيدي شي، حاسة إنه ما في شي له معنى وإنه خلصت الدنيا. بس ما قدرت أقعد وأستوعب شو صاير فينا وفكر بحجم الكارثة. حسيت إنه ضروري أنزل وصور ووثق لحافظ على الذاكرة وأرشف الأحداث اللي عم بتصير فينا. أنا وصلت على عالم الأفلام بعد مشوار طويل من الضياع. بعد ما تخرجت من الجامعة بمونريال بمجال أبداً ما كنت مهتمة فيه، اشتغلت بعدة أشياء، دهنت بيوت، بعت بوب كورن بالسينما، قشرت بطاطا، اشتغلت بالسوبر ماركت، وطبعاً كل هالوقت ضايعة وما عم بعرف شو بدي أعمل. لحتى اكتشفت وركشوب على مدة 5 شهور بكتابة السيناريو وتصوير ومونتاج، وانغرمت بهالشي. كان عمري 32 سنة، أول مرة بحياتي بتوظف وبقبض معاش. اشتغلت بمحطة تلفزيون لمدة 9 سنين، وهون تعلمت كتير اشياء، مونتاج، بروديوسينج، اخراج، حتى كنت اطلع على الشاشة. بعد فترة لقيت شغل التلفزيون مش كافي، ما عم بجيب لي شي. فتحت شركة انتاج صغيرة، فورورد فيلم برودكشن، وبلشت اعمل افلام وثائقية. كل أفلامي إلها علاقة بحقوق الإنسان. بحكي قصص المهمشين، اللاجئين السوريين، الفلسطينيين، النساء، عاملات المنازل، الدعارة، الفقر. كل هالمواضيع بتصب بنفس الخانة، الضعيف، المظلوم، يلي مأكول حقه. مواضيع كلها بتوجع، بس مواضيع حقيقية كتير علمتني وخلتني أنضج. بيسألوني كيف عم بتعامل بهالمأساة وبهالوجع. أنا بحس إنه كيف فيني أعيش وحولي كل هالمأساة وكل هالوجع وما أعمل شي. بعرف إنه محظوظة أكون عم بعمل شي هالقد بحبه. ما بعتبره شغل، مع إنه هيدا مصدر دخلي. ما بشتغل مثل الباقيين 5 أيام بالأسبوع من 9 ل5. شغلي هو حياتي. إذا ما كنت على الأرض ورا الكاميرا أو عم منتج، بكون عم فكر بفيلم. لأني عندي هالقدرة وهالوسيلة وصل صوت الآخرين، مسؤوليتي وصل صوت المظلومين واللي مأكول حقهم. كل واحد منا عنده مسؤولية اتجاه حاله واتجاه المجتمع، إنه يعمل شي ليحسن هالعالم اللي نحن عايشين فيه. كتير أوقات بحس بالإحباط، بحس إنه اللي عم بعمله ما له معنى. بس لما أشوف أثر إيجابي ولو حتى على فئة صغيرة من المجتمع، برجع حس بشوية أمل. بفضل أعيش بالأمل من ما أعيش بالإحباط.